السلام عليكم. وعليكم السلام. عيني انطيني دواء مال لعبان نفس وزواع. لك اخوي؟ لا مو الي، المريض بالبيت. شقد عمره؟ بقدي تقريبا. وش بيه يعني، ماخذ برودة شي؟ لا مو برودة، بس انطيني دواء مال لعبان نفس عادي. شلون لعبان نفس عادي؟ ليش اكو لعبان نفس اصلي هم؟ لا قصدي يعني مو فد حالة مرضية. شبيه لعد؟ شوية بطنه منفوخة. يعني عنده غازات لو شنو؟ لا مو غازات، غير شي. عزيزي قول لي شبيه مريضك حتى انطيك العلاج وابوك الله يرحمه. ها والله هو العلاج المرتي، وهي شي يسمونه. شنو اخي احكي؟ هي حامل. اي ما تحكي من الاول، ساعة تلف وتدور. اي مستحيل. هسه انطيك folic acid وخل تاخذه وكل شي ما يظل بيها. الحمد لله. عاشت ايدك. شلون بلقيس؟ تعال شيل الصينية. قوم ابني انت شيلها. شنو هاي يوم؟ لعد المرة شنو شغلها بالبيت؟ ابني مرتك من الصبح ما قاعدة ونظفت كل البيت، هي حامل بشهرها السابع، خلي الله بين عيونك. اهو حقي، قوم بالله انت شيل الصينية. ولك انت معذب شي اسحاب، اشو من تجيني ببيتنا ما شاء الله كان. قوم احمد انت اخذ الصينية للمطبخ واغسل المواعين هم. والله العظيم اذا بقى الحال هالشكل بعد راح اتغدى برا بالمطعم اشرف لي. عمي اللي احكي لي راح اموت، من الصبح كل ربع ساعة كان يجيني مغص وهسه شد فد نوم. قوم احمد قوم. ها يمه. قرة عينك وليدي احمد، اجاك ولد. ها شلون؟ شنو شلون ابني؟ قصدي غير كان ينتظر للشهر التاسع يلا يطلع للدنيا، شلون انولد وهو بشهر السابع؟ ولا غير انت هم سويعي، ما شاء الله راسك هالكبرة. لا يا بلا. روح اشتري ذن العلاجات من الصيدلية، ولا تنسى تشتري هذا الحليب اللي كاتبته الدكتورة هم، سويسك مال خدج. خوش؟